ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. سبحان الله. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. سبحان الله سبحان الله. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم
الله أكبر. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد سبحان الله. ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ثم ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن नारे दीनी मदारिस अज़मते कुरान ताजदारे खत्मे नबूवत नारे बिस्मिल्लाह